انا مسؤولة عن كلامي بجد. الوصفة دي من احلى الوصفات اللي ممكن تجربيها في التفتيح والبقع والتصبغات. غير كده كمان هتزيل معاكي التجاعيد اللي بتبقى حوالين العيون والشفايف، وكمان بيخلي البشرة ناعمة ونضرة وشكلها بتلمع زي القشطة. يلا بينا، بس ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، ويلا بينا. اول حاجة هحتاج معايا معلقتين من الرز مغسولين كويس. هاخد كده معلقتين. الرز من الحاجات الجميلة جدا، معظم الكوريين بيستخدموا الوصفات اللي فيها الرز لانه بتفرز نشا، والنشا ده من الحاجات الطبيعية المفيدة للبشرة وللشعر. بيتفتح جدا وبتنور البشرة، وكمان بتقلل التجاعيد وبتخلي البشرة مشدودة وشكلها صافي ونضر. فانا حطيت معلقتين من الرز زي ما انتوا شايفين. تمام. وهبدأ كمان اضيف عليها معلقة من الشاي الاخضر. الشاي الاخضر فوائده كتير وحلوة جدا، انه بيصفي البشرة وبيمنع الحبوب، يقلل كمان المسام الواسعة والهالات السوداء، وبيفتح البشرة جدا لانه مليان بالاكسدة، فهو بجد تحفة جدا. وهبدأ اضيف عليهم نص كوباية مية سخنة بتغلي، وهسيبهم منقوعين لحد ما المية تبرد معايا خالص، وبعد كده ببدأ ان انا استخدمهم. اديهم تقليبة بسيطة علشان المكونات اللي جوه الرز والشاي يبدأ كده يطلع والمية تتغير. بصوا كده خلاص المية بردت معايا. شايفين لون المية اتغير خالص ازاي لما بردت معايا خالص؟ هبدأ اجيب معايا طبق، وكمان مصفى ومنديل. منديل ده مهم جدا ان انت لازم تعملي الحركه دي، عشان انا مش عايزه اي شوائب تنزل معاكي في المكونات، عشان كمان التفل بتاع الشاي ما ينزلش في الميه اللي احنا هنحتاجها، لان انا عايزه الوصفه تبقى ناعمه وصافيه خالص. بقى انا فلترت المواد. بصوا المنديل هتلاقي كله شوائب، وده انا مش عايزاه لانه هيضايقك خالص. بصوا انا مش عايزه كده، فالمنديل مهم جدا. هنا بصوا الميه معايا صافيه جدا ما فيهاش اي حاجه. هبدأ أضيف عليها معلقة من النشا، معلقة كبيرة بس مش مليانة، معلقة كبيرة ممسوحة. تمام. هبدأ أقلب النشا كويس كويس جدا، عشان أنا مش عايزة فيه أي تكتلات. فحاولي إن انت تقدري كده تقلبيها تخليها ناعمة خالص. أهم حاجة كل لما تعملي حاجة تقلبي، لأن أنا عايزة الوصفة دي تبقى صافية جدا، مش عايزاها يبقى فيها أي تكتلات، لان لو اي تكتلات ولا هتستفادي بالوصفه، ولا الوصفه اتقلبت كويس، ولا انت خدتي الفوائد اللي انت عايزاها او اللي انت محتاجاها. شايفين؟ هبدا اجيب طاسه وهبدا انزل فيها المواد بتاعتي، وهبدا ان انا ارفعها على نار هاديه جدا، يعني مثلا اوطى حاجه، وافضل واقفه جنبها واقلب زي ما انت شايفه كده. لو انت سهيتي عنها هتلاقي المكونات كلكعت منك وكتلت منك، وهتطلع وحشه جدا ومش هتستفادي بيها. فايديكي كده فيها، لان لسه هنحط كمان حاجة مكون عليها وهي على النار. وهاخد هي معلقة صغيرة من الكركم عشان التصبغات والبقع، والناس اللي عندها اثر حبوب. بيفتح جدا وبينور الوش وبيوحد لون البشرة. حطيت معلقة صغيرة جدا كركم اكل او كركم بتاع الماسكات، مفيش مشكلة، المتاح تقدري تستخدميه، الاتنين نفس النتيجة. بس كركم الاكل يعني بيدي كده صفار شويه، بيصفر البشره شويه. بقطنه وميه ورد هتلاقي كل ده راح تماما يعني. قلبي كويس بقى لحد اما القوام بتاع الوصفه يبقى مظبوط. شايفين؟ تمام. هي هنا خلاص تقلت معايا، وانا مش عايزاها اتقل من كده، انا عايزاها تكون كريمه زي ما انت شايفه كده. انا كده رفعتها على فكره من على النار وبقلب. رفعوها على النار، بستخدم بس حراره الطاسه، لكن انا كده رفعوها خلاص من على النار. كده خلاص القوام بتاعها. شايفين القوام؟ كريمي ناعم، مش كريم اللي هو تقيله شويه، لا كريمي ناعم. هبدا بقى ان انا ارفعها خالص من على النار، وهفضيها في طبق عشان ابدا احط المكونات التانية. المكونات التانية ما ينفعش ان انا احطها على النار علشان ما يعكس معاكي او يغمق او يسمر. لازم ان انا اكون رافعه الوصفه من على النار، وابدا احط كل المكونات التانية بتاعتي. انا كده خلاص رفعتها من على النار ونزلت كل المكونات. طبعا الكميه بقدر احتفظ بيها في التلاجة للناس اللي بتحب تعمل كميات وتشيلها، وبتقدر تشيليها في التلاجة وبتستخدميها لمده مثلا يومين 3 يوميا، ما فيهاش اي ضرر، وجميله جدا وكلها فوائد. اول حاجه هضيفها وهو معايا زيت جوز الهند. زيت جوز الهند سحري لترطيب البشره، لازاله التجاعيد، كمان بيخلي البشره صافيه وفيها نضاره. غير كده كمان
ما بيأكسدش في البشرة، يعني بيخلي البشرة كده دايما فيها نضارة غير طبيعية، وكمان بيشد البشرة وبيقلل التجاعيد تماما. هنا بقى ابتديت ان انا اقلبهم كويس، والزيوت لازم تقلبي كويس عشان ما يبقاش على سطح الوصفة الزيوت باينة، لازم ان انا ادمجهم حلو قوي. هاخد كمان معايا معلقة من جل الصبار او الالوفيرا، ده مفيد جدا جدا للبشرة، بيفتح البشرة، بيقلل المسام الواسعة، بيشد البشرة، بيرطبها، كل حاجة بجد بجد يعني تحفة في الالوفيرا او جل الصبار. فحطيت كده معلقة برضو صغيرة وقلبتهم كويس. تمام. هنا بقى ده اختياري، حابه تحطيه مش حابه تحطيه خلاص. الفيتامين اي، فيتامين اي انا عشان هستخدم الوصفه حطيت كبسوله من فيتامين اي، عشان انا دايما بحب ان البشره بتاعتي تبقى مستفاده بالوصفه، فانا بالنسبه لي حبيت ان انا احط فيتامين اي عشان متاح كمان عندي. لو انت متاح حطي كبسوله، مش متاح خلاص مفيش مشكله. اهم حاجه الزيت اللي احنا هنحطه اللي هو زيت الورد. زيت الورد ده اهم حاجة، يعني ده لازم يكون عندك، بيوحد لون البشرة، بيبيض البشرة جدا، بيقلل التسبغات، الكلف، النمش، بقع الحبوب، بيشد البشرة، بيدي ريحة حلوة جدا. يعني عايزه اقول لك كل حاجه حلوه في زيت الورد. زيت الورد من الحاجات اللي فعلا فعلا تحفه. بس هاتيه الاصلي، الاصلي تجيبيه من العطار، قولي له عايزه زيت الورد يكون خام وتجيبيه، ويفضل عندك دايما تحفه جدا للجسم وللبشره ولكل حاجه، بصراحه حلوه قوي. هنا قلبتهم كويس جدا زي ما انتم شايفين. شايفين بقى القوام بتاعها زي القمر ازاي، حاجه كده والله العظيم قمر قمر. زي ما بقولك انا مسؤوله عن كلامي، زي ما بقول لكم كده، انا مسؤوله لانها تجربه شخصيه بجد تحفة جدا. بتستخدميها مرتين في الاسبوع، دومي عليها لمدة شهر وارجعي قوليلي نتيجتك عاملة ازاي. حاجة من الجمال كله. الوصفات الطبيعية يا بنات بتاخد وقت بس بتدي نتيجة حلوة. اما اعمل وصفة طبيعية ما تضرنيش احسن ما اجيب حاجة من بره ما اعرفش ايه مصدرها واجي احطها على بشرتي وفي الاخر بشرتي تتضر، كلها حبوب، كلها اسمرار، كلها غمقان. لا، انا عندي ان انا اجرب حاجات طبيعية انا عاملاها بايديا ومن البيت وعارفة فوائدها فبستفاد بيها. انما حاجات اللي بره دي انا ما اعرفش ايه مصدرها ان انا استخدمها وما اعرفش هتجيب معايا نتيجه ولا لا. انما حاجات زي الكركم كلنا عارفين فوائد الكركم، زي مثلا الرز كلنا عارفين فوائد الرز وعارفين فوائد الشاي، يعني دي كلها حاجات مفيده للبشره نفسها. الوصفه بجربها مرتين في الاسبوع وبسيبها على بشره نظيفه لمده نص ساعه، وبعد كده ببدا اغسل وشي، بعمل بشرتي كويس زي ما انتم شايفين كده انا عملت في ايديا ازاي. بجد وصفه هايله جدا. هغسل ايديا وهوريكي حاجه بس كده. انا هنا غسلت ايديا، شايفين ايديا بتلمع وما فيهاش زيوت، انا ايديا فيها ترطيب. انما بصوا الايد التانية شحبه، شايفين الايد اللي انا عامله فيها الوصفه فيها لمعه بسيطه جدا، ترطيب عالي مشدوده. انما الايد التانية شحبه وبهتانه، لاني فعلا انا عامله ايد واحده. حبيت ان انا اوريكي الفرق. جربوا الوصفه بجد هتعجبكم جدا. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، واكتبوا لي في الكومنتات بعد ما تجربوها.